صباح الخير يا حلوين، ازيكم؟ وحشتوني. حابه اوريكم طريقه تنظيفي للفراخ وسلقها. هنا في بوله حطيت ملح كميه حلوه، تمام، ودقيق برضو كميه حلوه، وانتي تزودي على حسب عدد القطع اللي عندك، وخل وزيت. الزيت طبعا هتستغربوا انا بحط زيت ليه. الزيت على فكرة بيشيل الزفرة، تمام. دلوقتي هنقلبه ونعصر ليمونة، ونقلب تقليبة حلوة. ده الخليط اللي هندعك بيه الفرخة. انا معلش مش عارفة ادعك دلوقتي عشان انا ماسكة الكاميرا بايد، فبس بوريكم الخليط اهو بحطه. وبعدين هقفل الكاميرا وادعك بقى بايدي الاتنين حلو، تمام. الدقيق بيشيل الزفرة، والزيت بيشيل الزفرة برضو. طبعا بعد ما ادعكه كويس هخليه في الخليط، او هخليه الاول في الخليط ده نص ساعة، وادعكه كويس بعد نص ساعة، تمام. بعد كده، بعد ما دعكته كويس، اعمل ايه؟ اشطفه شطفة كويسة في الحوض بالمية بس. وبعدين احطه في مصفى مخصوص للفراخ. المصفى دي بدخلها التلاجة نص ساعة، وبحط في الخلاط ملح، فلفل، قرفة، حبهان مع البصل. كده بعد ما ادخل التلاجة نص ساعة. بحشي بقى اول حاجة بحط مية على النار مع نقطة خل، نقطة مش كتير، وطماطم وروزماري وورق لوري وتوم وحبهان وقرنفل، وكوبيبة صيني على النار. لكن في الفرخة بقى هنعمل ايه؟ كده انا تبلت الفرخة من جوه بالبصل اللي ضربته في الكبة مع الملح والفلفل والقرفة والحبهان. حشيت جوه الفرخة بين الجلد واللحم وعلى الفرخة، واروح منزلاهم في المية علشان يتسلقوا، تمام. الحركة دي بتفرق في السليق، انك تحطي البصل مفروم جامد مع البهارات، بتفرق في الريحة والطعم، غير لما تحطي البصلة زي ما هي، تمام. كده هسيب